حياكم الله اخواتي. اليوم جبنا لكم فيديو شرح عن برنامج لتقوية الصوت لأجهزة الشاموي، لتقوية الصوت وصوت واضح وصوت قوي جدا. اخواني البرنامج هذا هو البرنامج، مثل ما انكم شايفين هذا هو البرنامج. ندخل على البرنامج مثل ما انكم شايفين، هاي واجهة البرنامج والتقوية. طبعا من هون نختار معنا التقوية لل60 معنا. وهلا راح نجربه قدامكم، نجربه قدامكم على اليوتيوب. ندخل على اليوتيوب، ندخل على اي مقطع. هاي المقطع قدامكم اخواني. ندخل على البرنامج ما عاشوا يا ويلهم. هاي البرنامج مثل ما انكم شايفين، من اول صوت لل20، يفضل لل20 اخواني، راح تلاقوا فرق بالصوت واضح مثل ما انكم شايفين. هيك شغال البرنامج. طيرة وبجد في قفص وتصيح خلصني. الله يا ويلهم مني. طيرة وبجد في قفص. شايفين الفرق الصوت اخواني. هاي البرنامج فينا نقويه كمان للأقصى حد، ونرجع بنشوف قدامكم. ها يا محمد علي. طبعا هذا البرنامج لكل شي بيعاني من مشكلة الصوت، عنده انخفاض الصوت. نرجع بنأكد على البرنامج. هذا هو البرنامج اخواني مثل ما انكم شايفين. خلوه على النص اخواني، على 20 25 مقبول، مشان ما يسبب اي مشكلة. على 20 صوت بيعطيك قوي جدا، 25. وهذا هو البرنامج اخواني اللي بيسأل على البرنامج، هذا هو البرنامج، هذا هو البرنامج. طبعا فيكم تاخذوا اسمه، هذا هو، بتنزلوه من متجر بلاي اخواتي. لا تنسونا من الاشتراك و like وتفعيل الجرس، الله يكرمكم. اخواني جربوا هذا البرنامج وان شاء الله راح تستفيدوا منه كتير كتير. ومجربه انا، منزله شخصيا ومجربه على تليفوني، فرق معي الصوت كتير كتير كتير، فرق معي الصوت. الله يسعدكم جميعا اخواني.